Ouais, exactement, pour les domontelles. Et vous pouvez m'indiquer juste le résultat analytique de chaque produit. Et modèle Austin a un bénéfice de plus 1240,5 Donc, par attendez. unité. تقطع على ابل ما عرفتش درتو شي حاجه ماشي بحال لا بلاتي دابا حنايا غنمشيو بواحد، حيت عندنا هنايا الا مشينا بلا ميثود فورفيتير ياك حسبنا بها لو كود ديال سو برودوي داكوغ. وشحال قالوا لينا في اللطيفه؟ قال لك كاسات 2 دراهم. فوالا 2 دراهم، وحنا عندنا 6000 في الكونتيتي، دونك شحال غيكون عندنا؟ 12000. 12000 هو المونطون ديال لي فري دو ديستريبيسيون بور لو برودوي لو سو برودوي. دونك هاد 12 مزيان. دونك لي شارج ديريكت عندنا فيهم جوج حوايج. لي شارج ديريكت فيهم لي زاشا وفيهم لا شارج ديريكت ديال لابروفيزيونمون. عاد نمشيو لي شارج انديريكت اللي فيه 20 ارتيكل ب 13250. اشنو غنزيدو ليه؟ نزيدو ليه charge indirecte de l'approvisionnement. Charge directe. شارج ديريكت. هذه شارج ديريكت ديال لابروفيزيونمون اللي هي 375. لو كو يونيتير غادي ناخذوا هذيك لا سوم توتال اللي هي 5000 اورو ولا 5000 درهم كما بغيتو، نقسموها على الكونتيتي جلوبال ديال لي دو برودوي اللي هي عندنا 20 في اوستين، وعندنا بالنسبه لهاد الوسيله ولا الاداه اللي حنا كنخدموا بها في هذه المده ديال الحجز الصحي، هي لابليكاسيون كتسمى مايكروسوفت تيمز، اللي من خلالها كنديروا المواكبه ديال لي ستاجير عن طريق بث الدروس، واللي من خلالها كذلك كيتجاوبوا معنا، كنعطيهم دي زيكزيرسيس وكيجاوبونا، وحنايا كنديروا معهم دي سيونس شاك جور. هاد لا سيونس اللي هي كتبلانيفيا، يعني كيتم الجدولة ديالها على مدار كل أسبوع، هذا بطبيعة الحال من طرف الإدارة. وحنايا كنديروا لا سيونس ديالنا عادي كل نهار، كنتلاقاو كنديروا البروغرام. بالنسبه للتفاعل ديال المتدربين، واش كاين تفاعل شويه ولا اش غادي نقول لك؟ بالنسبه للحضور هنا كيشكل واحد المشكل اللي كنتشكاو منه بزاف، لانه الحضور تيكون قليل بزاف. لاحظتي شحال العدد الاجمالي معك اليوم؟ العدد الاجمالي من بين 39 اللي كاين في لي دو كلاس. يلاه اليوم حضر معايا واحد 6 الناس، 6 الناس اللي هو العدد قليل. العدد كيمشي حتى ل 14 15، يعني تقريبا واحد 25 40% ديال لو نومبر توتال. مي سا ريست مشاكل اللي ممكن نوصلوها بمشاكل تقنيه، كاين مشاكل ماديه بالنسبه لي ستاجير. بالنسبه للمشاكل التقنيه ممكن نقول لك انه كاينين الناس اللي ساكنين في مناطق نائيه اللي الريزو ممكن يكون قليل بزاف، فما بالك لابليكاسيون كتطلب واحد الديبي ديال الكونيكسيون اللي هو كثير باش تكون، حيت هي كنتفاعلوا فيها بالصوت والصوره. دونك الا ما كانش الديبي كثير ما غاديش يمكن يتفاعل. زيد على ذلك انه من خلال واحد البحث بسيط هاد التكلفه ديال هاد التعبئه ديال هاد لا كونيكسيون كتمشي حتى 1 جيجا باغ جور، باش انك تسويفي واحد سيونس ولا 2 سيونس ديال 4 اور كتمشي فيها يعادل واحد 10 دراهم 1 جيجا تقريبا ديال 10 دراهم في كل نهار لي 2 سيونس. اذا غتجي شويه صعيبه على لي ستاجير. مي سا ريست اون التيرناتيف اللي هي متاحه، لانه جميع الدروس اللي حنا كنديروهم كنحتفظوا بهم في لابليكاسيون صوت وصوره. ممكن تكون دي سيبور، لي سيبور اللي هو الدروس، لي ريزومي، لي زيكزيرسيس
كاملين كنلعبهم في لابليكاسيون كيبقاو فيهم، يعني في اي وقت في اي وقت لو ستاجير ممكن يكونسلتي هذوك لي زيكزيرسيس اللي حنا درناهم ديجا لي كوريكسيون ديالهم، وغادي يشوف حتى لي زيكزيرسيس اللي تفاعلوا فيهم الدراري مع الاستاذ، يعني حتى لي بروبوزيسيون ولا لي ريبونس اللي كيديروا الدراري ممكن كيلقاهم، يعني بامكانه انه يراجع فيهم بطريقه اللي هي مزيانه. هذا التفاعل بطبيعه الحال ما غاديش نقول لك الي ايكيفالون هذاك الشيء اللي كنديروا في القسم، هذه سا ريست اون التيرناتيف اللي ممكن حنايا باش ما نجلسوش ما يمكنناش نجلسوا ما نديروا حتى حاجه. ما فكرتوش انكم هاد التسجيلات هادو اللي كديروا ديروا واحد الجروب واتساب وتبارطاجيو فيه هاد لي فيديو هادي نظرا للتكلفه ديال الواتساب؟ اكزاكتومون حنايا هذه واحد التجربه ديالي الخاصه، انه ملي كندير لا سيونس داكشي اللي كندير اليوم في هاد لا سيونس ديال لابليكاسيون كنبارطيجيها اوسي مع الاخرين في الواتساب. صافي داك التكلفه ديال الواتساب كتبقى رخيصه شويه بارابور ستاجير. وكنصيفط لهم دي كيستيون، كنصيفط لهم سميتو وكيتفاعلوا معايا في الواتساب. بعض المرات ممكن تنبقى معاهم حتى وقت متاخر من الليل، ولكن كل واحد والوقت اللي كيكون فيه كتشد ليه لا كونيكسيون، هذا الصباح، هذا العشيه، هذا بالليل. دونك كنحاولوا ما امكن اننا نسويفو لي ستاجير في كل وقت، وفي هذا الوقت ديال الحجر الصحي اللي خص الواحد يبقى في دارو اكيد. فين بالنسبه لهاد لابليكاسيون راه كاين واحد لي سويفي باش هاد لابليكاسيون تكون عندها واحد المصداقيه ديال لا بيداغوجي. كاين ان كونترول ديال الاداره اللي كنشوفوا فيه اللي هي كتمكن لك هاد لابليكاسيون انك تشوف العدد ديال الناس اللي كيحضروا، السميات ديالهم. علاش؟ حيت لابليكاسيون كيفاش دارت راه كل ستاجير كيكون عنده واحد ليمايل اللي به كيدخل لهاد لابليكاسيون. دونك كل واحد راه عنده ان كود وعنده واحد ليمايل ديالو كيدخل به لهاد لابليكاسيون. كذلك جميع الاساتذه عندهم حتى هما دي زيميل ديالهم اللي كيدخلوا بهم لهاد لا بلاتفورم. وكاين واحد دي جروب اللي كيداروا او نيفو د لابليكاسيون، لي جروب ديال بروميير اني، لي جروب ديال دوزيام اني، وكنحددوا فيهم شاك فيليير. وكاينين هاد الجروب بحال اللي قلتي فيهم واحد ان ليان بيناتهم كاملين او نيفو ديال ليطابليسمون ديالنا. يعني بامكانك انك في اي وقت بانت لك لا سيونس خدامه ممكن الاستاذ انه يتفاعل في هذيك لا سيونس. هذا غير باش يكون واحد سير تواصل مع الاساتذه الاخرين. كما كتشوفوا اليوم حضرتوا معنا كيفاش كيدوز الكور باغ ابليكاسيون مايكروسوفت تايمز، وكما شفتوا الكور دازوا هذاك مزيان. واخا كاين واحد ان بتيت ديفيرونس ما بين الكور اون ديريكت في لي صال دي كور، ولكن الحمد لله غادي مزيان صافي. واخا مره كعرف مع الكونيكسيون داكشي كيكون شويه صعيب على بنادم، ولكن كنحاولوا نصوبوا راسنا. التعبئات سميتو شفت مع الاستاذ واحد العدد ديال المتدربين ما تيحضروش، وقال لي المشكل هو الناس كاين اللي عايشين في مناطق نائيه، وكاين اللي ما عندوش فلوس باش يشري التعبئه ولا سميتو. يعني كاين واحد البيدجي ديال كل حصه اللي تتقدر بواحد 10 دراهم. وي هذا هو المشكل عند لا بريبار ديال لي ستاجير، انه خصو كل نهار يوفر كونيكسيون. كاين اللي صعيبه عليه كتكون صعيبه شويه، والمشكل ديال الكونيكسيون حتى هي شويه ثقيله. هذا هو بروبليم اللي كاين عند بزاف ديال لي ستاجير، وتقريبا ما كيحضرش كلشي. كتكون تقريبا الماكسيموم كنوصلوا لواحد بالنسبه لهاد اللي دازوا كاملين. واش كتفهموا مزيان بحال القسم ولا لا؟ المهم هو كاينه واحد ان بتيت ديفيرونس، ولكن المهم الواحد كافح شويه صافي يخدم من عنده. راه كاين دابا المشكله كاين اللي ما كيقدرش باغي يدخل لابليكاسيون، ولكن الحاله الماديه ما كتسمحش. كما حنا نيت ما
نهار ما كتسمحش الحلمات ديالها ما كتقدرش تتبع الكور ديالك، هذا هو المشكل، والواحد تيصبر وصافي. هذا الشيء غنقول لك دابا. ان شاء الله.